أهلا وسهلا، مرحبا بكم في قناة باب كندا. شكرا للجميع من أي بلد كيدعم القناة وكيدير إعجاب وكيشارك هذه الحلقات. شكرا لكم من أي بلد بدون استثناء. دائما كنطلب منكم تفعلوا داك الجرس باش تلقاو آخر الأخبار على هذه القناة اللي كتخص ميدان الهجرة والحالة، وكتكلم في مواضيع مهمة وصادقة على المهاجرون وعلى المترشحون للهجرة إلى كندا، وحتى المعلومات الخاصة لمشاركتكم هذه الأفكار وهذه التجارب وهذه الطرق القانونية باش تهاجر إلى كندا بطريقة مشروعة وقانونية. شكرا لكم. اليوم غادي نتكلم لكم على موضوع مهم، لأن دائما أنا كنقول مهم لأن مواضيع الهجرة مهمة لأن راه دائما مشروع حياة ومشوار حياة. غادي نتكلموا على واحد المقاطعة كنت أشرت ليها في واحد الحلقة سابقة شي 3 شهور كنظن. كتعتبر حتى هي من أجمل المقاطعات أتلانتيك. فيها إمكانيات كبيرة وفيها استقطاب عمال. خصكم تعرفوا واحد القضية، الله يخليكم تركزوا معايا. راه كاين واحد الضغط كبير على كيبيك وعلى أونتاريو. كاع المهاجرون، العقلية ديال المهاجرون كيركزوا على جوج هاد المقاطعات لظروف راه تكلمت فيها: الطائرات، القرب من البلدان البلد الأصلي، يعني الدول العربية ولا الدول المغرب العربي دائما كيبغوا كيباك لأن كيباك أقرب شوية. كيقول لك اللهم أونتاريو ولا بون. أما المقاطعات اللي فيهم يعني حظوظ أكثر، الناس كتلقى واحد بعض المرات، ماشي كلشي لا أعمم، كيلقاو واحد الصعوبات وما عندهمش واحد الرغبة باش يقدموا فيهم، رغم أن هاد المقاطعات اللي كنشير لهم شوفوا الحلقة السابقة على باب كندا، على نونافوت، على تيغ نور ويست، على مانيتوبا. هاد الحلقة غادي نتكلم لكم على هاد المقاطعة حتى هي اللي كتعتبر من أجمل المقاطعات. عندهم بحر، حنا في كيباك ما عندناش بحر يعني، وفيها كتطلب يد عاملة. علاش؟ لأن دائما كيفاش كتقيسوا هاد المقاطعات والحاجة ديالهم، راه كاين واحد الدرجة ديال القياس. كتلقى المساحة شاسعة جدا وعدد السكان قليل جدا. هذه معادلة رياضية معروفة. كيباك حنا 7 المليون في كيباك، واخا كيباك راه كبيرة، من أكبر المقاطعات في المساحة. هاد المقاطعة ما كتعداش شي ملايين، 2 المليون تقريبا كنظن، لما أنا ما غلطتش. في هاد المقاطعة نتكلم عليها والمساحة ديالها كبيرة جدا. إذا تصوروا منطقيا، بغاو ولا كرهوا، راه كيحتاجوا اليد عاملة وكيحتاجوا المهاجرون دائما اللي فيهم الشروط الأساسية اللي كتطلبها وزارة الهجرة الكندية كتبغيهم يدخلوا. وسيرتو حنا راه علاش كنتكلم لكم كثيرا على المواضيع، راه البرنامج ديال اللي انطلقت به كندا، أنا ذكرته في ديسمبر 2020 أنهم بغيو يستقطبوا 1,200,000 مهاجر، يعني 400,000 مهاجر في السنة. راه بدا إلي اونتري اون فيغور، راه ساري المفعول. يعني راه ماشي كنتكلموا من فراغ. واخا كورونا، واخا دابا تلقاه خدام وداكشي، راه حتى الملف ما غاديش ياخذ لك اسبوع لاسبوعين. ديروا في بالكم، الناس اللي كتدخل بأونتري اكسبريس ولا هادي كيقدر ياخذ لك سنة، 6 شهور، سنة ونصف. يعني راه من دابا كتبدا توجد المشروع ديالك، كتوجد الملف ديالك باش يلاه 2022 ولا الاخر ديال 2021 الا كانت الامور كما هي تدخل. راه ما غاديش تدخل غدا ولا الاسبوع القادم، نو. كنهضر على لونطري اكسبريس. صحاب عقود العمل، دير في بالك 3 شهور، 4 شهور، 6 شهور، عام. سا ديبون على المهنه ديالك. هاد المقاطعه كاينين واحد المهن مهمه، لا عندك الناس اللي فيهم هاد المهن كنصحكم قدموا ليها، راكم غادي تدخلوا ليها الا فيكم الشروط. كيف كتشوفوا معايا هاد المقاطعة جميلة جدا، ألا وهي مقاطعة نوفو سكوتيا، اون انجلي نوفيل ايكوس بالفرنسية. جميلة كيف كتشوفوا في الصور. فيها هي هادي نوفو سكوتيا، فيها فيها البحر، فيها بزاف الأمور، فيها كيف كتشوفوا هي على الخريطة. نعطيكم واحد اللمحة، الناس اللي ما كتعرفش هاد نوفو سكوتيا. اش باغا نوفو سكوتيا؟ غادي ندخلوا ليها مباشرة. قبل ما ندخلوا لهنا، نوفو سكوتيا ها هي.
أنا كنتكلم معكم من إيميغراسيون نوفيل إيكوس، دائما من المصدر ديال وزارة الهجرة الخاصة بهذه المقاطعة. طالبة يد عاملوي، كاينة طريقة سهلة باش تقدم ليها. خص يكون الوثائق ديالك دائما موجودين، السي في، السيرة المهنية على النموذج كندي، الأوراق ديالك مترجمين فرنسية أو إنجليزية مصادق عليهم. هاد المقاطعة كتطلب حاجة، كتطلب اختبار لغة معدل 4. وي خصكم ديروه في بالكم. علاش كنصحكم الناس اللي قادرين يديروا هاد اختبارات اللغة يعملوها؟ طالبين دي ميتي، وظائف كلها، ولكن كاين واحد 3 الوظائف. لا فيكم هاد 3 الوظائف مهم جدا انك تدخل لهاد المقاطعة بطريقة سريعة جدا. كاين الصحة، لي ميدسان، ممرضون، مساعدون الممرضون، هما هاد لي بريبوزي اد سوانيون كتسموها، ولا مساعد ممرض، حنا كيسموها بريبوزي وبينيفيسيار، يعني عندك شي ديبلوم ما يثبت انك راك كتعمل في هذا القطاع هادي. والنقل، صحاب النقل، اوبيراتور د ماشين لوغ، كلهم. وي هاد المقاطعة طالباهم لي شوفور ديال لونغ ديستونس، وهاد لي زوبيراتور د ماشين لوغ مطلوبين. ندخلو الموضوع. ها هي دي ميسي اي بروفيسيون اون دوموند، هما هادو باش نعطيكم علاش كنتكلمو. غادي ندخلو مباشرة الشروط ديالهم، وغنوريكم كيفاش تقدموا ليهم ملي توجدوا الوثائق ديالكم، ولكن بشرط خاصكم تمشيو تابليكيو في الكيشيو امبلوا ديالهم. هما اش عملوا؟ كيشيو امبلوا بحال كتقولوا نتوما بنك الوظائف ديال هذه المقاطعة. غتدخلوا له، ها هو، حتى نعاودو نرجعوا ليه، نوفو سكوتيا ديال الوزارة ديالهم. غادي تدخلوا له وغادي تقدموا على وظائف. ملي توجد المعلومات ديالك والوثائق ديالك، هنا تبحث على الوثائق على المهنة ديالك. كاينين المهن كلهم، مغاديش ندخلوا ليهم، ولكن ردوا معايا البال، راهم مركزين بزاف على الصحة، على النقل بدرجة أكبر، كاتبين اون فورت دوموند، يعني الطلب الأكثر طلبا على هاد المهن. هما هنا غادي تكتبوا المهن اللي بغيتو وغادي تسجلوا فيه. هاهم كلهم لي سوبرفيزور، جيستيونير، ايبرجمون، فواياج سوبرفيزور، كلهم هادشي. هادو راه مهن، وظائف، عقود عمل، وظائف شاغرة، دي زومبلوا محطوطين في هاد الكيشو امبلوا ديال هاد المقاطعة نوفو سكوتيا. كتقدم عليهم، كتكليكي عليهم، قبلك شي حد، شي مشغل، كتواصل معاه مباشرة، وكترجع ملي كيعطيك اون بروميس دومبلوا. بروميس دومبلوا سي سا، عقد عمل بالعربية. كتوافق لك هاد الشركة ولا هاد المشغل وهاد الإدارة. راه ماشي بالضرورة الشركات، راه كاين إدارات، كاينين بحال لي زوبيطو، يعني المستشفيات راه إدارة حكومية ما تابعاش. يعني بالنسبة للناس الخدامين في الصحة راه كتعامل مع الحكومة مباشرة. ملي كتعامل مع المستشفى، المستشفى راه حكومي، ما كاينش القطاع الخاص هنا. كاينين دي بتي كلينيك، كاينين دي كلينيك، ولكن هنا المستشفيات الكبار وداكشي حكوميين. يعني نتوما تعاملوا مع المستشفيات مباشرة، يعني مع الحكومة ديال هاد المقاطعة مباشرة. كتابليكيو عليهم قبلكم. ملي كتاخد عقد عمل كترجع لهنا، غادي نخلي لكم لو سيت ديريكتومون ديالهم، الاستمارة أو الفورمولير. الشروط: avoir une offre d'emploi permanent à temps plein d'un employeur de la Nouvelle-Écosse CNP 3413. هادو كيتكلموا على مساعد ايد سوانيون، يعني مساعد ممرض ولا ممرضة. ايد سوانيون هي بريبوزي او بينيفيسيير، نتوما كتعرفوها. وطالبين كونديكتور كونديكتريس دو كاميون دو ترونسبور، لي شوفور حتى هم. ها هي السي ان بي 7511. هادو راه كيخاطبوا الاجانب. ملي كيكتبوا السي ان بي يعني هذا راه تيرم ديميغراسيون، ماشي تيرم خاص بالمواطنين الكنديين. ما غاديش تقول مواطن كندي راه خصك السي ان بي 7511 باش تجي تقدم لينا مهنه هنا. ما كايناش هادي. مواطن كندي ولا مقيم دائم عنده ليك بيرمي ولا عنده لي ديبلوم، كي ابليكي كيقول له فزيت او سو مونريال، قبلتك كيش الطياره كيمشي كيخدم. كيقولش له السي ان بي. سي ان بي يعني نتوما المهاجرون مترشحون. كونديكتور كونديكتريس كاميون ترونسبور، هادو المقاطعة الوحيدة اللي باقا كتقبل دابا بوغ لانستون هاد
سميتهم الموجي شوفور وصحاب ترونسبور. ردوا البال مزيان. افواغ ان نون ديكسبيريونس بروفيسيونيل ليي لومبلوا، خص تكون عندك سنه. غادي نترجم العربيه نتوما تقراو بالفرنسي. بالنسبه للدول العربيه راه كاين موقع دائما بالانجليزيه. تكون العمر ديالك بين 21 و 55 سنه. يكون عندك دبلوم شهاده ديال تكوين تاهيلي ثانوي ماشي الجامعي، ايتود ديتود سكوندير. سمعوا مزيان، ها هي شوفوها. تكون عندك فورماسيون كومبيتونس لارجومون نيسيسير بوغ لومبلوا. وي خص تكون عندك يعني الشواهد وداك الشيء ما يثبت ان راه عندك. ديمونطري تبرهن تبين. اوكي ديمونطري هذا سي سا لو فيرب. ديمونطري تبرهن تبين votre compétence linguistique en répondant aux critères du niveau 4. سمعتوها 4. 4 ماشي شي حاجه باش نتفاهموا. الناس اللي كيدوزوا اختبارات بغيو يدوزوا اختبارات ثقوا بيا خاصك تكون عندك واحد لا باز. دائما كنقولوا واحد التكوين انك درستي، ماشي عمرك ما درستي اللغه وباغا تجيب النيفو 4 ما يمكنش. عندك تكوين ثانوي سيزيام باك بروميير اني جو سي با راه تجيب 4 انك درستي اللغه 4. هذا معدل، هذا اصغر معدل هو هذا 4 اصغر معدل. Si leur langue maternelle français. Bon, démontrer que vous avez des ressources financières. Oui, هادو بالنسبة صحاب هادو راه كتهم صحاب لونطري اكسبريس. الناس بغا يجيو بلونطري اكسبريس لهاد المقاطعة. يكون عندكم داك اللي كنسموها لي فون سوفيزون في الكونت ديالك، يعني خص تكون عندك 12000 دولار في الكونت ديالك. صحاب عقود عمل هاد الشرط ما كيسريش عليكم، لا يسري عليكم، لا ينطبق عليكم هاد الشرط ديال الفلوس عقود العمل. لان واخا يكون عندك 0 دولار بالنسبه لعقود العمل، كتجي كتخلص الطائره ديالك وتخلص الطب الفحص الطبي ديالك وكتجي بحالك. هادو صحاب لونطري اكسبريس. بغي يجي كوم ايميغرون كاليفي اونطري اكسبريس. وي خصها تكون عندك هاد الشرط يكون فيك. ردوا البال معايا الله يخليكم. كومون بريزونتي اون دوموند سهله. فيت اون دوموند اون لين. قبل ما تعملوها خاص يكون عندكم الوثائق كلها ويكون عندك اختبار اللغه قدامك، كلشي محطوط قدامك مترجم فرونسي او اون انجلي ضروري. وكتجي كتقدم. شوفوا هنا اش كاتبين لكم سا فا بروند 60 مينوت. تركز الانترنت يكون هو هذاك موجود، تكون كونسونطري و tu vas faire vous allez faire une demande. كيفاش غادي ملي تكليكيو عليها. انا حدي غادي نوقف معكم من هنا، غادي نوريكم ان هنا غادي كونتينيو اون انجلي وي ولا كونتينيو اون فرونسي. غادي تكملوا ها هو في اتونت بوندون. خص اما بالانجليش ولا فرنش، يعني فرونسي. سيبوزون هنا فرونسي، هنا نحبس معكم انا وي. هنا غادي تجيو نتوما ما كيعرفكمش دائما فوزافي ديجا ان كونت ما عندكش كونت، اذا غادي دير كريي ان كونت. غادي تخلق كونت وكونوا مراقيكم موجودين. ها هي كونتينيو. هنا نحبس معكم انا لان كاينين بزاف 3 المراحل 1 2 3 4 5 6. هاد المراحل يعني 60 مينيت تكون مركز. غادي دير ان كونت ديالك، غيجي كوريال غتكليكي عليه تكونفيرمي ان لادريس كوريال ديالك جوست. غدير نون ديوتيليزاتور ديالك، غتسمي راسك شوف انت سميتك ادريس 2020 ولا ادريس الاسم ديالك وداكشي. مود باس تخلقوا كيسيون ريبونس. نورمالمون كيسالوك 5 الاسئله باش تبقى عاقل عليهم، باش كيسيكوريزيو لو كونت. اسئله انت بوحدك اللي كتعرفها كتجاوب عليهم، وكنصحكم امبريميو طبعوا خذوا ديك المعلومات باش ما تنساوش. كونفيرماسيون كوريال كيعاود يصيفط كوريال كتكليكي عليه كتكونفيرمي انك راك انت هو داك الشخص. كتدخل السيستم اوتوماتيكمون مباشره. الوراق ديالك يكونوا مترجمين باللغه الفرنسيه او الانجليزيه ضروري. يكون عندك اختبار اللغه بالنسبه للناس ديال العقود ديال الاخرين، ويكون عندك ديجا ان كونطرا طرافاي بروميس دومبلوا من المشغل كيف شفتوا في كيشو امبلوا ديالهم. قدموا راه محتاجين. والناس صحاب اونطري اكسبريس ما غاديش تحتاج عقد عمل بروميس دومبلوا، غادي تقدم مباشره كوم اونطري اكسبريس بلي كاليفيكاسيون ديالك. هذه مقاطعه سهله. علاش سهله؟ باغا اليد العامله والنيفو اللي طالبه ديال اللغه انا رديتو البال معايا 4. كيبيك 7 6 7. اونتاريو 5 6 7. هادو 4.
4 زعما كاين راه بوغيم تواصل معنا بهذا المعنى. 4 راه كنظن تجيبوه بالفرنسيه، ونا الناس اللي كيتكلموا الانجليزيه راكم تجيبوه فاسيلمون. كنتمنى لكم الحظ السعيد، خذوا وقتكم، ما تسرعوش، دائما بالنصيحه دعموا القناه، لايك. شكرا لكم والى اللقاء.